اذا وقعت بمنهوله وغرقت احنا نعوفك ونروح، واذا جيت نحن نسوي وياك لقاء ونروح، بعد احنا شلنا علاقة بك. حياك الله. هذا اللي يقولون يمشي على ابيض، هاي شوف، ها بس هو يمشي على ماء. حياك عليكم. الله، كل عام وانت بخير، رمضان كريم عليك. والله مو رمضان كريم، هذا رمضان المطر. احنا الناشد المحافظ بغداد والناشد امانه بغداد. هاي المنطقة قطاع 79 مدينة الصدر. هنا لحد الان 4 بيوت شالوا. عجيب. شالوا من بيوتهم لان غرقت. بالله عليك. 4 بيوت من ضمنها جيراننا سيد علي. تعال لي جاي العفو. شيخ اياد. نعم. شيخ اياد. تعال لي جاي، نعم. شيخ نعم. اياد. إيه. شيخ اياد هنا كلها شالت المنطقة، شالت لحد الان 7 بيوت شالوا. هاي غرقان. تو قلت 5 بيوت، 5 لو 7. 7 واكثر، لان بس هاي على الشارع العام، وهاي صار كل ما يصير مطر احنا غرقانين. زين. هاي باوع. اي هاي ما يخالف. انت ابو من؟ انا سيد فلاح. يا مرحبا بك، الله يحفظك ويسلمك. برايك ليش كل سنة اذا مطره خفيفة واذا قوية تصير بنا هاي الكارثة؟ ليش كل هذا سنة؟ المشكلة، احنا المجاري واللي سووا المجاري وماكو هناك عليها مثل صيانة نهائيا. احنا قطاع 79 منكوبين منكوبين منكوبين. الناشد المحافظ، الناشد امانه بغداد، هاي صار لنا اليوم الثاني، وهاي المدارس. اليوم ثالث، اليوم احد. اليوم الثالث العفو. اليوم احد 8 بشهر رمضان. احبتي المشاهدين الكرام. 79. اليوم احد 8. قطاع 79 9 مدارس. اليوم 3 ايام. اي 9 مدارس بقطاع 79، مو مدرسه واحدة. الوحيد القطاع البي 9 مدارس وما بي اي انجاز وتحت الصفر. الله يحفظك ويسلمك. تعال يا جاي نقول لك كل عام وانت بخير ورمضان كريم عليك وفي مال الله يا عزيز. الله يحفظكم. اذا احبتي المشاهدين الكرام.